ذولا وينهم؟ غير يطلعون. بابا. بابا روح صيح امك وتعال، يلا خلينا نروح للبيت. لا بابا ما انت وياك، انت تبسطنا. لا بابا ما ابسطكم، راح ارجعكم للمدارس واعطيكم فلوس، يلا روح صيح امك وتعال بسرعة. لا بابا. بابا منو علمك هذا الحكي؟ يا هذا بالباب. انت ما تدري ايش تريد؟ جايب لي ايش تريد؟ يا اريد زوجتي وجهالي. انت يا زوجتي تحكي عنها، لعب بيها طوبة، جاي تحكي. كل ساعة مهجولها وكل ساعة باسطها وكل ساعة شنو ما تقول لي بهذا السم تبلع بيه؟ هاي ما انا بطلت، تركت هاي. لا بطلت ولا هاي، وانا باكر بالمحكمه راح اقدم دعوه، تريد تحضر برضاتك تحضر، ما تاخذ مجراها الدعوة. خوش راح تتقدم انت بالمحكمه، جيب لي الذهب مالتي خليه اخذه واروح. انت يا ذهب تحكي عنه، هاي يوميا انت بيعه تشتري بيه هذا السم. روح منها يلا بعد لا تدق الباب. خوش. والمحاكم هي بيناتنا. هاي بيناتنا راح. يلا روح رجلي سو سو، يلا روح روح. طب لك طب طب. والله عنده خوش موبايل، خليني اشوف شلون اخذ لنا من عنده. شوف ذاك صاحبي عنده جهاز، إيه شوف شو تسوي؟ تروح تاخذ الجهاز من عنده؟ لا عمو انا خاف. لا لا تخاف، هذا مقلب مقلب مسوي بيه، شوف تروح تاخذه من عنده وتجيب اياه بسرعة. اي اوقف انا هنا، انا قاعد يمك، بس روح خذه من عنده وتعال بسرعة. عمو والله صاحبك وداني ذاك، والله صاحبك. هذا اللي اسمه. الو حبيبي، هاي ترى مو طلبية، انا من العصر منتظرك. هاي طلبية الملابس شو وقت توصل لك؟ انا من العصر ما جايتنا هاي الطلبيه، لا هذا مو حكي. انا اذا على هذا الحكي مالي طلبية، انا كنسل الطلبيه، كنسل الطلبيه. جاي يسوي، طلع ايدك، طلع ايدك، كم ايدك الفلوس، اتركها، جاي يسوي. والله ما جاي يسوي. جاي يسوي احكي. والله ما جاي يسوي. شنو جاي؟ هاي الفلوس بيدك، اطلع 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 هيك. جاي يسوي. اذا حكيت لك ما اسوي لي شيء؟ احكي، احكي صدق. والله ما اسوي لي شيء؟ اسوي كل شيء اذا ما تحكي، اطورها براسك. راح احكي لك صدق. احكي، احكي بسرعة. والله ما عندي فلوس اريد اشتري مخدرات، والله مدمن عليك. مدمن مخدرات والله. اي والله. وعلى اساس تاخذ فلوس؟ منو قال لك؟ والله ما عندي، دورت ما لقيت. اقعد هنا، اقعد، اقعد هنا، اقعد ما اتحرك. اقعد. اقعد ما اتحرك، اقعد خليك هنا قعدتك، اي حركة زايدة هسه اطبرك. خل اروح بعد ما اعيد. هسه خليك هنا قلت لك مكانك. ما اعيده والله. بس كاميرا تصور، بس تطلع. خليك خليك مكانك. خليك مكانك. سمعت؟ ما مكانك. ما مكانك. الإدمان. الإدمان مرض شديد التعقيد ومدمر، ويمكن أن يكون تأثيره مدمرا بكل بساطة في كثير من الأحيان. يمكن أن تتحطم الأرواح والعائلات بسبب ذلك. التعافي هو شيء عليك العمل عليه كل يوم، وهو شيء لا يحصل على يوم عطلة. التعافي هو قبول أن حياتك في حالة من الفوضى وعليك تغييرها، وعليك تغييرها.